بدي نفتح. زوج نخلات صبرا. شوفوا وين لقينا الكنز، زوج نخلات. مين لقينا الكنز؟ زوج نخلات. شوفوا لقينا منها الكنز. نجيب لك هذا. وين نلقاو هنا؟ وش هنا؟ اصبر. شوف هنا وين لقينا الكنز. هنا ورانا هيا. وشنو؟ ايش هي هذا؟ هاي وش تحوسي هيبة؟ اجباد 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 اجباد. وراح لقاها في لقى شاف ديك الماركة تاع اوبتيلا، ومن بعد مشى شاف لقى الكنز وكان يجبد. لقيت الحجر في الماء كبار طالعين في الماء، هذيك شكيت بلي ثم قست الحجر طيحتهم خرج لي الكنز. ومن بعد قال لنا لقيته، قلنا له جبدوه، قال لنا ثقيل ثقيل، مشيت في الساعة جبدته انا وياه. يا ثقيل ثقيل ثقيل. افتحي هاي. المرحلة الثانية خلصت ولقاو الكنز الفريق البرتقالي.